جمهور نادي الغراف وجمهور نادي الميناء. الكل شاف بعد مباراة نادي الميناء اللي لعب بيها امام نادي الغراف في البصرة، صارت احتكاك جماهيري بين جمهور نادي الميناء وجمهور نادي الغراف. لا ننسى بالبداية صار كلاسيكو جنوبي بعيدا عن كل الامور السلبية اللي صارت. لازم نبتعد عن الاشياء السلبية ونفكر بالاشياء الايجابية، انه دورينا العراقي صار افضل بمراحل عن قبل، وان شاء الله بالايام القادمة راح يكون دورينا افضل. وكذلك لا ننسى انه كره القدم فوز وخسارة بعيدا عن الاشياء السلبية. كان وياكم كرار وليد. الناصري.